السلام عليكم. خرجت الصيد 13 مارس. عندنا الواسو تاع بيك. أنا راني بالوينر. فوالا هيا قلعت. فوالا خرجت صيد. اليوم انا 13 يبان لي 13 مارس 2023. كاياك واسو، البلاصة اللي خرجنا من المالوس الغربي. فوالا خرجنا غير دروك ماشي بزاف، عندها ساعة ولا. الحصيلة ها هي. فوالا مي صاحبي راه قابض كتر مني الله يبارك. من بعد كي نخرجو ان شاء الله الحصيلة النهائية. الغربي خرجنا، طردنا ماشي خرجنا. الحصيلة تاع فريد ها هي عشاء الحمد لله ما شاء الله. الخطرة الجاية ان شاء الله اللاصير تعمر. فوالا فوالا هذه الحصيلة تاعي ليلة، مي الحمد لله باش نتعشاو ان شاء الله. الحمد لله على السلامة.